ورحمة الله وبركاته. هاك هاك الخنزير، هاك هاك. نعود لكم مجددا هذا اليوم. هانتوما بغيت نقول لكم هذا الخنزير هذا هو الخنزير العادي الميلودي، هذا ما كان اللي تنقول منه خنزير الاطلس. هانتوما ها هما الخنازير كلهم مكبوتين اللي كيعيشوا في الوسخ. ها هما اش كيعيش. شوف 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 شوف. هذا هو الخنزير الاول، الثاني، نمشيو للخنزير الثاني. هما اش كيعيشوا، هذا عادل الميلودي وهذا الوليدة وهذا الشرقي وهذا جواد عروبي، هادو غير كلهم الرباعة ديال الموسخين، رباعة الحميرة. هما جا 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 خالد الوليدة، اجي. هذا هو خالد الوليدة. كيفاش خالد الوليدة؟ قطر اخويا، خطر. هو جا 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 سبحان الله. الوليدة خالد، خالد، خالد الوليدة، اجي هكا. خالد، خالد، خالد الوليدة، خالد، خالد، هو خالد. سبحان الله، كعرف سميتو خالد، والله الا كعرف سميتو خالد الوليدة في قطر. عروبي جواد، اجي اخا جواد، اجي جواد، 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 فهمتي؟ المهم شنو نقول لكم، الرباعه ديال الموسخين، الرباعه ديال الكلاب اللي طلعت لي في راسي كاملين صحاب اليوتيوب، قسما بالله كرهت دين امكم، بقيت كنحمل دين امكم بالشعره. نتوما ناس موسخين ما صالحين حتى شي حاجه، ما صالحين لوالو، كلكم شعب مكلخ قسما بالله، مكلخين. شوف الطريحه، شوف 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 كي تعيش، شوف شوف كي تعيش، شوف شوف اصاحبي، شوف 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 شوف. لا لا، اول حاجه واش اللي كيتبع الميلودي هذا عندهم مو العقل، نقول قسما بالله ما عندهم موش عقل، كتبع الميلودي كاملين. وانت الحمار، شوف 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 الوسخ، شوف شوف المسخين، شوف هذا حطيت لكم المسخين. المهم كل من عادل الميلودي، هذا خاص الفيديو عادل الميلودي، ها هو، ها هو، اجي عادل، اجي عادل، عادل الميلودي، اجي، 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 اجي عادل، غني، غني اخويا، كلشي لله ياك، كلشي لله. هاك قولها، قول عادل الميلودي، قول عادل الميلودي، كلشي لله، قول، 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 قول اخويا عادل الميلودي. Ah oui. Le podcast du cochon par semaine. Comment? Le podcast du cochon par semaine. Ah oui. On va bientôt rentrer les vaches. Donc, Ok. les cochons, quand je vous dirai Ok, ok, d'accord. قلت لك الحمار هذا هو عادل الميلودي، كيغني لكم اغاني وكيضحك على امكم، يا رباعه الحلالف، يا رباعه ديال الكلاب، يا رباعه ديال البغال. المهم طلعت لي في راسي كاملين، ما بقيتش كنحمل ديال امكم الشعره، لا عادل الميلودي، لا انت، لا مراتك، لا مراتك السلقوطه، مراتك ها هي، لا مراتك الحماره ديال الايمان.